مرحبا، معكم الدكتورة سلوى الفرس، شارع أمراض النساء والرجال. بخصوص حقنة التيتانوس توكسويد أو مضاد لمرض الكزاز، إمتى ممكن تاخديها كحامل؟ لو حضرتك تعرضتي للإصابة فبإمكانك تاخدي الحقنة في أي وقت في الحمل. ولو حضرتك حابة تاخديها كوقاية فده مسموح ما بين الأسبوع 27 وحتى 36 أسبوع، يعني ما بين آخر الشهر السادس وحتى الشهر التاسع من الحمل. وطبعا لو أخدتيها قبل الولادة بحد أقصى أسبوعين قبل الولادة بتعمل وقاية ليكي وللجنين من مرض التيتانوس. ودمتم بخير.